اليوم غنقدم لكم سرديل بالخضر. كنصبوا هاد عصير حامضه، ثوم من بعد ما بشرناها، السودانية، الابزار، حميره، الكمون، خرقوم، قليل من الملح، زبون معدنوس. نمزجوا هذا الخليط مزيان. الان كناخذوا الحوت وكنبقاو نديروا ليه الشرموله على هذا الشكل باش نسلقوا فيها هاد الخيزو، بعد كنديروا القليل من الملح. كنوضعوا البطاطا كتسلق لينا. كناخذوا هاد الطماطم اللي بشرناها، طماطم العلب، الشرموله، كندهنوا بقليل من الزيت، كنستفوا خيزو البطاطا، كنستفوها الطماطم، كنديروا هاد الشرموله، ناخذوا هاد الوراق سيدنا موسى، كنبقاو نستفوا هاد الحوت، الطماطم، نوضعوا الفلفله، كنحاولوا ندخلوها في الفران. كيجي هاد السردين لذيذ بزاف بالشرموله لذيذة بزاف. كنتمنى يعجبكم وغادي يعجبكم، جربوه بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم في الفيسبوك والواتساب. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.